السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم جيدة وانتم كتشاهدوا معايا هاد la vidéo. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم زينب شوب ستيل. كنتمنى تكونوا فرحانين وناشطين وسعداء انتم ووليداتكم وعائلاتكم، واللي عندها وليداتها كيدوزوا امتحانات الله يسهل عليهم والله ييسر لهم يا ربي والله يفرحكم بهم، خصوصا المستوى السادس والمستوى الثالث اعدادي اللي كان عندهم امتحانات اليوم، الله يوفقهم يا ربي. وكنشكركم بزاف البنات على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات ديالي، شكرا البنات الله يخطيكم عليا والله يكبر بكم، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم والمزيد ان شاء الله من التشجيع ديالكم ليا والدعم باش ان شاء الله هاد القناة هادي تزيد القدام. راه بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم ان شاء الله غتكبر هاد القناة. وما تنسونيش اخواتي الغاليات من اللايكات ديالكم ومن التعاليق ديالكم الطيبة والاكثر من رائعة اللي كتخليني دائما نزيد نتشجع ونستمر معكم ان شاء الله في هذه القناة. ونبداو هاد la vidéo كالعادة بالصلاة والسلام على اشرف المرسلين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اجيو نديروا هاد الجولة جميع ونتعرفوا على الجديد اللي كاين في السوق، وخصوصا الاجهزة الكهربائية. راه شي حاجة اللي زوينة وفنه، غادي نتعرفوا على الهميزات اللي كاينه حاليا في مرجان، وحتى بالنسبة للاثمنه واش طالعه واش نازله. المهم خليكم معايا في هاد la vidéo وما تفلتوا منه حتى شي لقيطه. بالنسبة لهاد العجانه من الماركة ديال دينوا، الثمن ديالها 600 درهم عوض 900 درهم، دايرين فيها التخفيض وراه فيها ال garantie ديال عام. وبالنسبة لل capacité ديالها راه فيها 5 يترو وفيها 1300 واط. وبالنسبة للسخان ديال الماء من نفس الماركة، الثمن ديالو 300 درهم عوض 350 درهم. وغادي ندوز معكم دابا لهاد الالات هادو ديال القهوة. كاينه هاد la marque هادي سيفيران، بالنسبة لهاد العرض هذا حتى هو دايرين فيه التخفيض. غادي نشد لكم البنات الثمن ديالو 1699 درهم عوض 1899 درهم. وكاين كذلك عرض تخفيضي بالنسبة لهاد الاله ديال القهوة من الماركة ديال سانكور، حتى هي ناقصين ليها في الثمن ديالها، راه كتبقى ب 2200 درهم عوض 2500 درهم. وبالنسبة les détails البنات رانا كنصور لكم هكا الاثمنه، بالنسبة للناس اللي مهتمة تسكريني وتدير pause وتشوف هكا الاثمنه بوضوح. وكاين كذلك عرض تخفيضي بالنسبة لهاد الطراب هذا الكهربائي من نفس الماركة سونكور، كيبقى بثمن ديال 379 درهم عوض 440 درهم. وإلا وصلتوا معايا حتى لهنا وباقيين متبعين معايا الفيديو، ما تنساوش اخواتي واحد ال like باش ان شاء الله الفيديو يطلع لاكبر عدد من الناس. ونكملوا الفيديو ديالنا. بالنسبة لهذا العرض هذا ديال هذا الطراب الكهربائي حتى هو كيبقى ب 300 درهم عوض 349 درهم. كاين ايضا هاد الماركة هادي جاتا، بالنسبة للثمن ديالها 500 درهم عوض 599 درهم. وبالنسبة لهاد العروض هادي ديال الاجهزة الكهربائية، راه بزاف ديال الاجهزة اللي ناقصين لهم شوية في الثمن ديالهم. والمهم تعرفوا على الجديد اللي كاين في مرجان حاليا، راه كاين ما يتشاف وماشي ضروري دائما نمشيو نشريو، واللي ما شرا يتنزه. المهم نديروا هاد الجولة ونتعرفوا على الاثمنه اللي كاينه هنا في مرجان، وخصوصا ان هاد الاجهزة هادي كتنفعنا بزاف في رمضان. حنا مقبلين على رمضان، الله يبلغنا رمضان واياكم ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين، الله يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحة والسلامة وبالرزق وراحة البال يا ربي. ونرجع معكم دابا البنات بالنسبة للعروض. هاد ال hachoir هادي حتى هي زوينة من هاد الماركة ديال دوتشمان، هاد الماركات الالمانية كيكونوا زوينين. بالنسبة للثمن ديالها 349 درهم عوض 449 درهم. وكاين كذلك هاد ال hachoir هذا ديال نفس الماركة دوتشمان، الثمن ديالو 249 درهم عوض 349 درهم. كيكون عنده كاس واحد ديال l'inox. بالنسبة لهاد ال hachoir هذا ديال مولينكس، الثمن ديالو غادي نتعرفوا عليه 499 درهم عوض 579 درهم. وبالنسبة لهاد ال hachoir هذا ولاو دابا موجودين في الاسواق، زوينين كينفعوا بزاف، يطحنوا لكم هكا العطريه، القوام ديال سلو. هذه البنات الثمن ديالها 519 درهم، حتى هي دايرين فيها التخفيض. وبالنسبة لهاد الطحانه هذه ديال القهوة من الماركة ديال سونكور، الثمن ديالها 269 درهم عوض 299 درهم. وبالنسبة لهاد الماركة هذه ديال دوتشمان، الثمن ديالها 199 درهم. كاين كذلك هاد السخان هذا ديال الماء ديال l'inox من الماركة ديال سيفيران، وبالنسبة للثمن ديالو شوية مرتفع، 599 درهم عوض 699 درهم. كاين كذلك هاد الماركة هادي سونكور، حتى هو الثمن ديالو 599 درهم عوض 699 درهم. وبالنسبة لهاد الاثمنه هادي شوية مرتفعة، ولكن راه كل ماركة والثمن ديالها راكم عارفين، يعني بالنسبة للجودة ديال كل ماركة. وكاين كذلك الاثمنه اللي كتكون شوية نازله، يعني بعض الماركات راه كتكون شوية هابطة في الثمن. بالنسبة لهاد السخان هذا من هاد الماركة هادي ديال دينوا، الثمن ديالو 69 درهم عوض 100 درهم. المهم كيف قلت لكم بالنسبة للاثمنه راه كل ماركة والثمن ديالها، يعني على حسب الجودة ديال كل ماركة كيفاش كتكون. والناس اللي مجربين في التعاليق هكا بالنسبة لهاد الماركة هادي ديال دينوا قولوا لينا، لان بزاف كيجيوني انتقادات عليها، يعني كاين الناس اللي كياخذوها وما كتصدقش ليهم هكا مزيانه، تتقولوا لنا في التعاليق الناس اللي مجربينها يشاركونا. ومازال غادي تشوفوا معايا عروض اللي هي زوينة ومتنوعة في الزرابي، كذلك في الديكورات، في بزاف ديال الحويجات ان شاء الله اللي غتشوفوهم في هذا la vidéo هذا. خليكم معايا حتى الاخير وما تفلتوا حتى شي لقيطه منه. وما تنسونيش اخواتي الغاليات من التعاليق ديالكم، شاركونا في التعاليق هكا بالنسبة للحاجات اللي كتاخذوا كتصدق لكم هنايا زوينة. راه دائما بزاف ديال الاخوات اللي كيستافدوا من التجارب ديالكم اللي كتكتبوها لينا في التعاليق. وشكرا لكم، الله يخطيكم، الله يكبر بكم. وبالنسبة للاثمنه ديال كل منتج البنات رانا كنصور لكم هكا الثمن. وبالنسبة للناس اللي مهتمة دائما كيف قلت لكم تسكريني وتشوف الثمن وتشوف هكا هاد l'affiche هادي اللي كتكون موضحة les détails ديال l'article. ما بغيتش باش ما نطولش عليكم la vidéo، داكشي علاش زربت شوية هكا التصوير. المهم ان كلشي يستافدوا من العروض التخفيضيه اللي كتكون كاينه. مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم في الفيديوهات الجاية المزيد من الفيديوهات اللي كتكون فيها عروض تخفيضيه. غير دعموني البنات بالتشجيعات ديالكم وباللايكات وبالاشتراكات ديالكم. بالنسبة للناس اللي كتشوف القناة ديالي اول مرة كنقول لك اختي اشتركي وفعلي الجرس باش دائما يوصلك الجديد ديالي. ودابا غادي ندوز معكم لهاد la table هادي البنات. كيف ما كتشوفوا الثمن ديالها 599 درهم، حتى هي دايرين فيها التخفيض. بالنسبة لهاد ال meuble هذا، هاد الابيض حتى هو زوين في الديكور ديالو، حتى هو راه دايرين فيه عرض تخفيضي. وكاين كذلك هاد ال meuble هذا اللي كيجي مزيج ما بين الخشب وما بين اللون الاسود، كيجي زوين هذا في الديكور بالنسبة للدخله ديال الدار. حتى هو ناقصين ليه في الثمن ديالو، غادي نتعرفوا على الثمن ديالو 1399 درهم عوض 1799 درهم، ناقصين فيه 22% تقريبا 400 درهم. بالنسبة لهاد la table هادي حتى هي دايرين فيها التخفيض، كتبقى الثمن ديال 449 درهم. هذه البنات راه كبيرة، غير في التصوير كتبان شوية صغيرة، يعني التصوير ما كيعطيهاش دائما حقها. وندوز معكم دابا لهاد les boîtes هادو de rangement، هادو زوينين بالنسبة للجودة ديالهم، شي حاجة اللي هي زوينة بالنسبة للتقاشر، بالنسبة للملابس الداخلية، كيجيو في اللون الاسود والابيض وكيتجمعوا، يعني فيهم واحد السلسلة اللي كتكون فيهم في اللور، ها هي كيف ما كتشوفوا معايا كيعاودوا يتجمعوا وزوينين، يعني بالنسبة للتصبين ديالهم الثوب ديالهم من النوع الجيد. ها هما كيف كتشوفوا معايا ملي كيتجمعوا فيهم جوج ديال اللوينات، كاين فيهم حتى هاد ال gris، كينفعوا بزاف هادو في التنظيم، يعني بالنسبة للبلاكار ديال الحوايج زوينين هادو يكونوا هكا منظمين. الثمن ديالهم 29 درهم عوض 40 درهم. كاين كذلك من نفس الماركة، يعني من نفس هاد الشكل هذا، هادو اللي كيكونوا هكا كبار، هاد les boîtes هادو de rangement حتى هما حاطينهم بجوج ديال اللوينات، كاين هادو اللي بالبيض والكحل وكاين كذلك ال gris، هادو كبارين الثمن ديالهم 79 درهم. حتى هما ممكن انكم تنظموا فيهم الحويجات ديالكم، الثمن ديالهم 79 درهم عوض 110 دراهم. وحتى في ال qualité ديالهم، يعني زوينين بالنسبة للجودة ديال الثوب ديالهم. كاين فيهم هادو اللي ما كيكونوش هكا كيتسدوا، هادو الثمن ديالهم 59 درهم، حتى هما ناقصين لهم شوية في الثمن، عوض 80 درهم. المهم البنات انا كنشارك معكم هكا الحويجات اللي كيكونوا زوينين وكيخدموا يعني بالنسبة للتنظيم بحال هاد الحويجات هادو. وكاين كذلك هاد la table هادي حتى هي دايرين فيها عرض تخفيضي، بالنسبة للثمن ديالها غادي نتعرفوا عليه 549 درهم عوض 779 درهم. ودابا غادي ندوز معكم لهاد الجهة هادي، لقيت فيها بزاف ديال العروض التخفيضيه. بالنسبة لهاد المخاد هادو حتى هما زوينين و cute، كيكونوا هكا بهاد الشكل هذا ديال les paillettes. بزاف ديال البنيتات اللي كيعجبهم بحال هاد المخيدات هادو يكونوا هكا في les chambres ديالهم. هادو كيجيو هكا على شكل قلب، راه كاين هاد ال marron وكاين كذلك الازرق، كاين ال doré، بزاف ديال اللوينات اللي حاطين فيهم. الثمن ديالهم 99 درهم عوض 129 درهم، وحاطين فيهم مجموعة ديال اللوينات. كاينين هادو اللي كيجي الشكل ديالهم مربع حتى هما ب les paillettes، وهاد الشكل هذا اللي الثمن ديالو 89 درهم، كيجي هكا باللون الموف وفيه كذلك turquoise. المهم بالنسبة لهاد العروض هادي ديال هاد المخاد تقريبا كلهم ناقصين لهم شوية في الثمن ديالهم. هادو كيبقاو الثمن ديال 89 درهم عوض 129 درهم، كاينين في ال marron. بالنسبة لهاد الموديل هذا حتى هو دايرين له الثمن ديال 79 درهم. المهم راه حاطين هنا شكيلات مختلفة ديال المخاد. كاين كذلك هادو ديال الطبلة اللي هكا كيجيو بالنسبة للكراسه حتى هما زوينين، حتى هما حاطينهم في اللوينات. بالنسبة للاثمنه راه كل حاجة والثمن ديالها. وبالنسبة للزرابي راه حاطين هنايا شكيلات اللي هي زوينة عاد دخلوهم. كاين كذلك بعض التخفيضات في بزاف ديال الزرابي ديال الوليدات الصغار، ديال la chambre هكا ديال الوليدات الصغار، دايرين فيهم رسومات داكشي ديال الوليدات، شي حاجة اللي هي زوينة. وبالنسبة لهادو اللي كيجيو هكا uni، هادو الثمن ديالهم 349 درهم. المهم البنات انا هنايا يعني اللي بغات شي حاجة تسكريني وتشوف الثمن بالضبط، لان ما بغيتش نطول عليكم هكا. المهم انني كنصور لكم هكا الجديد وتشوفوا معايا الاثمنه وتشوفوا معايا هكا المنتجات اللي زوينة اللي كيكون فيها ثمن اللي هو مناسب. ودائما البنات راه تحت الشعار يعني اللي ما شريت نزه، هكا نتعرفوا على العروض اللي كاينه والجديد اللي كاين والتخفيضات، ونديروا هاد الجولة جميع واللي ما شريت نزه. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوا على هاد الزرابي هادو واش كيصدقوا، هادو زوينين، هادو اللي كيكونوا عندهم هكا مشعرين. انا فايته واخداهم البنات راه شحال هادي، يعني تقريبا واحد 5 سنين باش خديتهم، كنت لقيت واحد العرض تخفيضي وخديته، وما شاء الله دابا باقين عندي والله العظيم الا باقين زوينين كيتصبنوا كلشي. يعني الحاجة اللي كنكون مجرباها للامانة رانا كنقول لكم عليها، والحاجة اللي كنكون ما مجرباهاش راه يعني كنسولوا البنات اللي معنا في التعاليق، يعني راه كيقولوا لينا. وكنشكر بزاف المتتبعات ديالي العزازات اللي كيشاركونا في التعاليق التجارب ديالهم وكيفيدوا بعض الاخوات، الله يجعله في ميزان حسناتكم، لان مزيان هكا يكون تفاعل في التعاليق بالنسبة للحاجات اللي كتاخذوها وكتصدق، وحتى بالنسبة للاراء ديالكم وبالنسبة للافكار. عجبوني هكا المتتبعات اللي كيعطيو افكار منين تشريو هاد الحاجة منين تاخذوها، يعني مزيان ان يكون هاد القناة هادي نتفاعلوا هكا بيناتنا باش ان شاء الله نزيدوا القدام. وشكرا لكم بزاف البنات على حسن المتابعة ديالكم la vidéo، حتى الفيديو الجاي باذن الله. خليتكم على خير، تهلاو ليا في ريوسكم، في امان الله.